الله ربي للهدى يهديني، الله ربي للهدى يهديني، فهو الذي من فضله تكويني. قد جئت للدنيا لطاعة ذاتي، أدعو فعبادة الرحمن أصل الدين. هذا الوجود جميعه من خلقه، قد جاء يشد بسره المكنون ويسبح بدلائل الرحمن بالتكوين. إلهي إلهي، إن يكن ذنبي عظيما فاعفوك فعفوك يا إله الكون أعظم، فممن أرتدي مولاي عفت، فممن أرتدي وفضلك واسع للكل مغنم، وفضلك واسع
ومن وعلى
مقرا بالذنوب. خفاك
الليل أقبل والوجود سكون الليل أقبل والوجود سكون بالليل راحة تستريح وهناك أحلام الخيال توافدت وهناك أحلام الخيال توافدت تترى فتسبح في الخيال فتسبح في الخيال عيون والروح تمضي في مجالات العلا والروح تمضي في مجالات العلا وهنا فضل من الله العظيم على الورى فضل من الله العظيم في الليل يا ربي وفي الأسحار أدعوك يا أنت الذي أوجدتنا وخلقتنا أنت الذي أوجدتنا وخلقتنا أنت بيديك أنت الأمر بيديك أنت الأمر يا
وإليك يرجع محكم الأقدار. أدعوك عفوا أدعوك عفوا يا إلهي دائما عن كل آثامي أسلمت وجهي للذي أحياني أسلمت وجهي للذي أحياني فهو الذي من طينة سبحانه الله العظيم لنوره برسالة القرآن برسالة القرآن فلذاته خشع الوجود جميعه وإليه يرجع سائر الأكوان رباه يا ذا الفضل يا رب الورى أدعوك في سري وفي أرجوك